السلام عليكم. تخيل معايا كده انت داخل تشتري حاجة من موقع اونلاين، وفي كوبون خصم لأول 100 مستخدم. بس الكوبون ده المفروض تستخدمه مرة واحدة بس. طبعا تخش تعمل برشيس وتستخدمه عادي، مش أي مشكلة. طب ايه اللي يمنع ان حد ممكن يكتب سكريبت او يجرب ال 100 كود كلهم مرة واحدة ويابلاي كل الكوبونز دي عليه هو؟ في الاغلب الوقت مفيش حاجة بتمنعه. السيستم ما بيفرقش اذا كان انسان اللي شغال او سكريبت. في بعض الاوقات انت ممكن تخلي سكريبت يسيميوليت البيهيفير بتاع اليوزر العادي، اللي هو بيبقى فيه ديلي بين كل ريكوست وريكوست. ده بالظبط احنا هنشوف النهارده مع الثغرة رقم 6، unrestricted access to sensitive business flows. يلا بينا نبدأ. قبل ما ندخل في الثغرة بتاعتنا النهارده، خلينا نراجع اللي خدناه قبل كده. كان في اول ثغرة خدنا ازاي يوزر يقدر يشوف بيانات يوزر تاني، والثغرة التانية كانت كل مشاكل متعلقة بالتوكن والاوثنتيكيشن. الثغرة التالتة كانت ان في داتا زيادة بترجع في الريكوست، والرابعة كانت ان احنا مفيش ريت ليميتنج ونقدر نعمل ريكوستات كتيرة لحد ما اجيب حاجة انا بدور عليها زي مثلا الاو تو بي. واخر واحدة الخامسة اللي كانت الحلقة اللي فاتت، شفنا ازاي تقدر يبقى عندك صلاحيات ادمن وانت المفروض متبقاش ليك. النهاردة بقى في الثغرة رقم 6، الموضوع قريب من ثغرة رقم 4 شوية، بس مختلف في جزء. في الثغرة رقم 4 احنا كنا بندخل على السيرفر او على الريكوست بكميات كبيرة زي الاو تي بي. بفضل ابعت كل ارقام الكومباينيشن بتاعت الاو تي بي لحد ما اجيب الرقم صح. النهارده احنا مش هنعمل كده. احنا هنستخدم فيتشر شغالة عادي، بس هنستخدمها اكتر من مرة، او هنستخدمها بطريقة الشركة ما كانتش متخيلها. احنا هنا مفيش ريكوستات كتيرة ولا هنملى السيرفر بريكوستات. مفيش حاجة في السيرفر عادي، احنا بس ايه، حاجات بتتسرب من غير ما حد يحس. تعالوا نشوف ده مع بعض على سي ار اي بي اي زي ما متعودين. انا هنا عامل لوجن بيوزر بي بتاعنا، وهروح على شوب. هلاقي عندي هنا ان انا معايا $80. في الدوكيومنتيشن بتاعت سي ار اي بي اي ان انت تقدر تاخد كوبون وبيزود لك الرصيد بتاعك. $80 تقدر تزوده. تمام. فانا هفتح اي بي اي دوج، وانا هنا عملت لوجن، نعمل لوجن بس لو احتجت التوكن معايا. هضيف اند بوينت جديده اللي هي ابلاي كوبن، خليها بوست، واعمل البيرر توكن، واروح عند البادي اخليه جيسون، احط البادي ده. انا كده عايز ابلاي الكوبن ده على اليوزر بتاعي، فهدوس سند واعمل هنا كده ريفرش. فشايفين $55 اتضاف، وقال لي في الاي بي اي ان هو ايه، اديت سكسسفول. لاحظوا كده معايا هنا في حاجه غريبه، ان انت هنا الكلاينت انت بتبعت الاماونت اللي انت عايزه. يعني احنا هنقول للسيرفر الكوبون ده قيمته 75، مش السيرفر هو اللي بيحدد القيمه. ولا كمان عندك الكوبون ده انت المفروض تبقى حافظه عندك، عارف قيمته ايه. ده كده علامه استفهام، بس هنسيبها دلوقتي وهنركز على الموضوع بتاعنا الاساسي. طيب هنا المفروض ان كل يوزر يبقى ليه كوبون بس واحد يستخدمه، مش نفس الكوبون بس عامه ليه كوبون واحد. طيب ايه اللي يمنع بقى ان انا اقدر ان انا اجرب بقى ابعت كذا كوبون واقدر اخد كذا رصيد؟ خلونا نسيب الريكوست الاول. نقول هنا ابلاي كوبون، وخلونا دلوقتي نجرب ازاي نبعت ناخد كذا كوبون على نفس اليوزر ده. هروح هنا على التست ونضيف مثلا واحد جديد، نقول كوبون، واضيف الاند بوينت بتاعتنا، اتاكد انها مظبوطه، الاوثنتيكيشن محطوط والكلام ده. دلوقتي زي ما لاحظنا هنا ان الكوبون اسمه ايه، تي ار اي سي 0570، والاماونت بتاعه 75. فالنمط ده مش صدفة، او الباترن ده مش صدفة. هو موجود، هو موجود طبعا في سي ار اي باي دوكيمنت، بس احنا ممكن نبني عليه سيري او قيمة اكواد تانية. طيب احنا ممكن مثلا نجرب ايه من 1 ل100، ونشوف كل الايه اللي هينفعه معانا. طيب نعملها بقى ازاي في اي باي دوج ده؟ زي ما شفناها قبل كده. هنروح على داتا تست داتا، ونضيف نيو كولوم، نخليه مثلا كوبون مانوال انبوت،
واضيف مثلا هو كان اسمه 75 زي ما شفنا، نجرب مثلا 20 و25 و50 وقول مثلا 70، احنا خدنا 75 و80 و90 و100، وادوس سيف. وهنا اروح على الستبس بتاعتنا واحط هنا كوبون اللي الفاليو بتاعتنا، وكده ادوس برضو سيف. هنا برضو الاماونت محتاجين برضو نخليها نفس الباترن بتاع الكوبون اللي فات. هدخل على التست داتا عندي هنا، هضيف كولوم جديد نسميه الاماونت. احنا مثلا متوقعين ده يبقى 20 وده 75 50 40 100، وادوس سيف. وبرضو اروح على الريكوست بتاعي واحط هنا amount. كده تمام، جهزنا الداتا بتاعتنا. ونروح بقى على رانر، اختار هنا الداتا بتاعتي مننساش، وهاجي ادوس رن. هيقول لي في 7 عايز ترنهم، وادوس رن. شايفين في حاجات بتباص وحاجات بتفيد. كده انا عرفت الاند 3 كوبونز زيادة. ممكن مثلا نخش على دي كوبن نوت فاوند. تمام، طب لو جينا بعد شفت دي ان الكوبن ده اديت سكسسفول، يعني واحد فيهم اللي هو 50. طب والتاني ده اللي هو هنا، اشوف الاكشوال ريكويست 70 ودوت 90. طيب اروح كده عندي على اليوزر بتاعنا كان معاه $155 واعمل ريفريش، بقى معاه $300. هنا لو في بقى كومنز اكتر او في الوف الكومنز وكلهم نفس الباترن، وانا بقى عملت ممكن اعمل زي ما اتعلمنا في باي دوج، ان انا اقدر اعمل من 1 ل0 اخليه بسكريبت يلف عليهم كلهم. ده نقدر نعمله سهل. فممكن كنت خدت كل الكوبنز مفيش اي حاجه وقفتني ولا اي حاجه. النتيجه عندنا بقت من حساب او من اكونت فيه $80 لاكونت بقى فيه $300. وممكن كمان اكمل واقدر اجرب كل الكوبنز كمان لحد ما حد مفيش حاجه توقف. هنا مفيش اي حاجه مشكله حصلت، مفيش اي حاجه. ده بيزنس فلو عادي. هو اتعمل عشان يتعمل مره واحده بس، استخدمه مره واحده، بس احنا استخدمناه كذا مره. هو ده الكور بتاع الثغرة رقم 6. المشكلة مفيش اوثنتيكيشن ولا صلاحيات ولا حتى الداتا. المشكلة ان الفلو نفسه هو اللي ساب الدنيا مفتوحة على الآخر. طيب احنا مهمتنا ايه بقى ككيو ايه؟ اولا ان لازم يبقى فيه ريت ليميت، مش على الاند بوينت بس كل بزنس اكشن يبقى ليه ريت ليميت بتاعه. يعني لو اي بي اي ليها ريكوستات كتير، يبقى في اكشنز في الاي بي اي دي بتعملها ما يبقاش ليها مسموح لها ان هي تعمل الاكشنز دي كتير. زي مثلا ان انا ابلاي كوبون، لازم يبقى ليها ريت ليميت غير الريت ليميت بتاع الاي بي اي نفسه. يعني الاي بي اي ممكن استخدمها 100 مره عادي، بس انما ابلاي كوبون نفسه الاكشن نفسه يبقى ريت ليميت. تاني حاجه، امنع ان حد يستخدم حاجه استخدمت قبل كده تاني. تالت حاجه، اشوف لو في مثلا طلبات كتير في ثانيه واحده، في حاجه unusual في سكريبت شغال، لازم ابقى واخد بالي، ويبقى في الارم او اليرت يقدر يحذرني. رابع حاجة، مفروض ان قيمة الكوبون زي ما قلنا تتحسب من الكوبون نفسه من عندي في داتابيز، ما يبقاش مستني الكلاينت هو اللي يبعتها لي. وزي ما شفنا ان مش كل ثغرة او كل مشكلة يبقى مثلا اوثنتيكيشن او صلاحيات. لا، ممكن تكون عادي بيزنس فلو، وبس احنا محتاجين ان احنا نعمل له ريت ليميت او تحجيم او نركز معاه لو فيه استخدام غير الطبيعي فيه. كده خلصنا الحلقة السابعة مع الثغرة رقم 6. زي ما شفنا النهاردة مع بعض ازاي فيتشر بسيطة زي ابلاي كوبون ممكن تتحول لثغرة كبيرة، ولو ما كانش حد فكر فيها ان هي المفروض تتوقف عند حدها. كده خلصنا الحلقة السابعة والثغرة رقم 6.
وشفنا ازاي فيتشر بسيطه زي ابلاي كوبون ممكن تحول لثغره كبيره. لو استفدتوا من الحلقه اكتبوا لي رايكم في الكومنتات، لو حد صادفوا اي حاجه زي كده يكتب لي ظهرت معاه فين، وشيروا الفيديو مع كل اصحابكم المهتمين بالاي بي اي سكيورتي. واشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه، وهنتكلم عن السيرفر سايد ريكوست فورجر، وهنشوف ازاي ان الاي بي اي نفسه ممكن يجيب لك ريسورسز من جوه السيرفر. اشوفكم الحلقه الجايه، سلام عليكم.